السلام عليكم طلاب، هذه المحاضرة راح نشرح الكف history taking والبرونكيولايتس بالبيدياتريك. فأول شيء هي شنو هي الكف؟ الكف كل احنا نعرفها القحة، هي فد سيمتوم إلها أكثر من سبب، يعني هواي أمراض ممكن يسبب لنا الكف. فعلى مود نعرف هذا السبب ونقدر نوصل للدايجنوسيس لازم ناخذ هيستوري بالشكل المطلوب، وعلى مود ناخذه نقدر نتبع هاي النمونيك اللي هي operates. الأو هي الأونست، البي هي البروجريشن يعني تحسن ساءت الحالة من اجي المستشفى، الإي هي الإكزازربيشن والريليفن فاكتور الآر، الأي associated يعني شنو صار وياها، هل هو أثناء مدى ياكل صار عنده، أو مثلا هل صار عنده نقصان بالوزن، ارتفاعت درجة حرارته، يعني شكو سيمتوم ثانية associated ويا الكف مالته. التي هي التايمينج، بالنهار بالليل، إلها علاقة بالأكل. الإي هي الإبيسودز بيفور، هل هي أول مرة طلعت عدة هذه لو لا، والسيفيرتي أيضا. فنفس ما موجودة الأونست نسأل إيش وقت بدأت، هل رأسا بدأت عدة لو شوي شوي زادت عدة، هل هي أكيوت أقل من 3 أسابيع، كرونيك أكثر من 8 أسابيع، أو بينات سب أكيوت. هل النيتشر مالتها هي productive لو dry، إذا كانت productive نسأل على السبيوتوم شنو اللون مالته، الحجم، الكونسستنسي، كل شيء له علاقة به. الباس ميديكال هيستوري أيضا ممكن تفيدنا على مود أشوف هل هي إلها علاقة بالأمراض المسبقة اللي كانت عنده، مثل كانت ريسبيراتوري، الأزمة والسي أو بي دي، الكاردياك مثل هارت فيلير وغيرها. طبعا الالرجيز هنا حلوة لأن ممكن تدلك على أنه البيشنت هو اتوبيك، وبالتالي تخلي الأشياء اللي إلها علاقة بالأتوبي مثل الأزمة. medication history وهاي كلش مهمة. الأيس inhibitors أهم الأعراض إلها هي الكرونيك كف، يعني أهم السايد افكتس مالتها هي الكرونيك كف، فهاي حيل حيل مهمة ولازم تخلوها ببالكم. أشياء ثانية هي البيتا بلوكرز لأن سبب لنا والانهيرز عامةً لأن سبب لنا برونكوسبازم، لذلك احنا أصلا قلنا من أهم كونترا انديكيشن الريلاتيف كونترا انديكيشن هي الأزمة، والابسولوت كونترا انديكيشن للبيتا بلوكرز هي ازماتيك ستاتس ازماتيكس. فلازم تتذكرون انه البيتا بلوكرز ما يصير ننطيها للاشخاص اللي عندهم ازمه او اي نوع من البرونكوسبازم، يعني احنا ما نريد نسبب عنده اكزازربيشن اتاك. سوشيال هيستوري هل له علاقه سواء كان كورنت حاليا مثلا سموكينج او فورمر سموكينج. هسه قولي ليش فورمر سموكينج؟ مرات السموكينج يسبب اندكشن للسيلز اللي موجوده داخل اللنج على انه تفرز ميوكس اكثر، فبالتالي حتى الفورمر سموكرز ممكن انه تبقى عندهم قحة وتبقى عندهم برودكتيف كف بسبب، او حتى دراي كف، بسبب هذا الميوكس اللي موجود داخل اللنج مالتهم. لذلك ينصح انه السموكرز مو فقط يعوفون السموكينج وانما ايضا يسوون ديتوكس لللنج مالتهم من خلال اساليب معينة. ممكن occupational exposure بالشغل مالته يتعرض لاشياء معينة. هنا بالنسبة للأطفال يعني أحكام قليلة، ممكن الآباء هم تتأثر، فلازم إحنا خاصة ناخذ family history ونلقى إنه والده أو أمه عندهم قحة، نسأل على occupation لأن it could be not relevant you know. environmental exposure مثل بيتس، المولد، الترافل لأنه ممكن يسافر لمناطق معينة بيها infections. الفاميلي هيستوري قلنا لازم نسأل عليه سواء كان بكانسر أو أزمة والإنفكشن مثل التيوبركلوسيس. شنو هي الأشياء اللي إذا شفتها بالبيشنت أنا لازم أفكر إنه God this could be cancer أو could be a serious condition، يعني فشي سيء هو ريد فلاج. هيموبتسيس أكيد إذا شخص دقه دم طبعا راح تقعد تسكت. unexplained weight loss night sweats، هذين الاثنيناتهم ممكن إنه نفكر فد تيومر أو كانسر يسبب لنا هذه الأعراض. severe shortness of breath اللي ممكن تؤدي إلى هايبوكسيا ونقصان بالبرفيوجن، فبالتالي هذا كله يأثر على الأورجن برفيوجن ويصير عند البيشنت اسكيميا. hoarseness or stridor هنا عندها أكثر من سبب، أو مثلا إذا سترايدر هورسنس قويات أصلا ممكن البرونكيولز مسدودة هواي فيقلل الأكسجين، وهذا هو وحده خطر. بالإضافة أن الهورسنس مرات نتيجة ضغط على أجزاء معينة،
فمثلا recurrent laryngeal nerve بسبب تيومر، هذا ضغط صاير بسبب تيومر أو فد serious condition، فلازم أني أفكر بها، وأيضا الفيبر. الكي respiratory signs، أكفت ساينز معينة لازم أفتهمها على مود أعرف الفرق بينها وبين كلمات ثانية، وأعرف شلون ممكن أفكر بأمراض معينة غيرها، يعني بغيرها ما موجود هذه الأعراض. واحدة من عندهن هي الجرانتينج. هذا الجرانتينج هو صوت ناصي، يعني مو كلش عالي، غالبا أنت تحتاج ستيثوسكوب يلا تقدر تسمعه. شو وقت يصير ويا الإكسهيل، بس ميز لي عن الويزنج. الويزنج هو همات يصير ويا الإكسهيل بس صوت كلش عالي، يعني تقدر عادي تسمعه من دون ستيثوسكوب. بالنسبة للسترايدر، طبعا هنا شنو الأسباب مالت الجرانتينج؟ ممكن severe respiratory distress مثل النيمونيا. السترايدر هو صوت عالي، يعني همات ممكن تقدر تسمعه من دون الستيثوسكوب، مرات تحتاج ستيثوسكوب إذا كان الحالة مو كلش قوية يعني ما يعط. بس شنو بيها؟ أثناء الانهيليشن، والسبب مالته هو upper airway block مثل الكروب أو foreign bodies، سدت لنا الأجزاء العليا من يعني التراكيا فوق، اللارنكس فوق، فهنا سببت لنا هذه الأصوات مالت السترايدر. الويزنج اللي احنا نسمعها مثل خروشة أو تصفير، هذا عادة يكون سبب lower airway narrowing مثل الأزمة والCOPD. الرونكاي هذا صوت ناصي ويشبه صوت الشخير، السنورين ساوندز. ليش يصير؟ نتيجة إنه الميوكس، هسه مثلا أنا عندي هذا airway وأني عندي أيضا ميوكس، مفروض يكون هيجي كلش قليل وعلى الحافة وما يأثر لي على البرودكشن مالت يعني أو الايرواي فلو. بس إذا ازداد عندي الميوكس كلش هواي يوصل هيجي، راح يسد لي أو يسبب تضيق باللارج ايرويز مثل البرونكاي يعني، فبالتالي يصير عندي هذا الصوت ونسميه بالرونكاي. الكلابينج كل احنا نعرفه، اللي هو انه الفينجرز مالته تصير متبخة سويلنج ويكون شكلها بولبس، وعندها عدة أسباب نتيجة الهايبوكسيا، منها اللانج كانسر، الهارت ديزيز وغيرها. طبعا هنا لازم ننبه على شغلة معينة، انت مو تشوف الريسبيراتوري ريت عند البيبيز عالي معناها انه هذا البيبي عنده هايبوكسيا او عنده فت سيريس كونديشن، لا، هو بالعادة اصلا بالاطفال يكون الريسبيراتوري ريت اكثر من الادلتس، وكل ما يزداد عمرهم كل ما قل الريسبيراتوري ريت. this is something to consider. الفيزيكال ساينس هذا جدول شنو يفيدنا على انه نفكر اذا سمعنا هذا الصوت شنو معناه، يا نوع من الامراض ممكن افكر به. ايضا الحركه، مثلا بالبرونكوسبازم عاده مال تشست موشن يكون هايبر اكسبانشن، انا مو صار عندي برونكوسبازم داخل الايرويز، فاحاول انه اتنفس اكثر واسوي اكسبانشن للتشست على مود ازيد السعة واقدر ازيد الهواء اللي يدخل للجست. ايضا ممكن اسوي البركشن بالبرونكوسبازم، راح الاحظ هايبر ريزونانس، بينما بالكونسوليديشن بالنيوموثوراكس، طبعا النيوموثوراكس حسب النوع مالته، اذا كان هيماتونيوموثوراكس هيمونيوموثوراكس، ف هيموثوراكس معناه انه راح يصير عندي دول لانه دم، والدم ما راح يسبب لي صوت قوي. اما اذا نيوموثوراكس يعني هواء اللي موجود داخل الرئة، فهنا راح يصير عندي ريزونانس. فاي هذا الجدول كلش مهم كلش حلو، عمود تفرقون بين كيس معينة والكيس الثانية. نجي على البرونكيولايتس. البرونكيولايتس هنا احنا نعرف ان البرونكيوز نفس ما رسمنا قبل شوية المفروض بيها ميوكس، بس إذا ازداد هذا الميوكس لفرد أسباب معينة هسه راح نشرحها، هاي الحالة نسميها بالبرونكيولايتس. بس شنو البرونكيولايتس تكون بالسمول برونكيولز، شنو مميزاتها؟ تسبب لنا زيادة بالميوكس برودكشن وأيضا برونكوسبازم، فبالتالي راح يسبب لي airway obstruction. عادة ما يكون التريجر إلها هو الفيرال
of the lower respiratory tract. يعني viral infection بالlower respiratory tract. من هم أكثر أشخاص معرضين للبرونكيولايتس؟ هم الانفنتس واليونج تشيلدرن، بسبب the immunity وهذه الأشياء. فكل ما قل عمر البيشنت، كل ما قل عمر البيبي، ممكن إنه الأعراض اللي تظهر عليه أقوى من غيره. هذا غير إنه إذا البيبي انصاب بعمر صغير، يعني مثلا بالبريماتوريتي أو هو بعد انفنت وانصاب، هذا يخليه يتعرض إلى انفكشنات غيرها بالمستقبل، حتى لو مو نفس الفيروس، بس it's just تزداد نسبة حصوله على الانفكشنات. الأسباب مالته أهم سبب إله هو Respiratory Syncytial Virus RSV فيروس. هذا كلش مهم، هو أكثر سبب وكوزيتيف ايجنت يسبب لنا برونكيولايتس. هل هو الوحيد؟ لا، عندنا هواي فيروسات ثانية فيرالز. انتبهوا، هو الهيومن ميتانيومو فيروس، البرا الانفلونزا وغيرها. أقل شيء المايكوبلازما نيومونيا. طبعا بما أنه هو فيرال راح يكون extremely contagious. الشرط النقل هو airway، هو respiratory، فالمفروض ينقل بالايروزولز. صحيح، بس عادة ما تكون السكريشنز البرودكتيف كف مالته اصلا الايروزولز لما تيجي على مكان معين واحنا نتعرض لهذا المكان، نتعرض لهاي السكريشنز، هنا تزداد حصولك على الانفكشن. الابديميولوجي قلنا انه بالاطفال اكثر شيء، خاصة باول سنتين تتعرض للبرونكيولايتس، والبيك مالتها يعني احنا من اول ما ينولد البيبي لحد ما يوصل سنتين، هاي هي اكثر وقت ممكن يصير عنده الانفكشن. بس ايش وقت اكثر من ذن؟ يعني البيك مال الانفكشن توصل بالشهرين والست اشهر، هنا هي اعلى شيء، بعدين تقل نسبة حصول على الفيرال انفكشن وبالتالي البرونكيولايتس. فهذا السبب هي من يزداد عمر البيشنت تقل نسبة حصوله على هاي الانفكشن. هذا ما يعني انه ما راح يصير، بس تقل. شنو هي الأعراض مالته؟ قلنا إنه هو ممكن يصير airway obstruction، فبالتالي صعوبة بالتنفس، ديسنيا، أبنيا. تلاحظ إنه الخشم مالته ينفتح وينسد أكثر على مود يحاول يدخل أكسجين أكثر، يسموه بالنيزل فليرنج. ممكن إنه تلاحظ بين الانتركوستال سبيسز مالته يكون هيك ريسيشن، مضغوطة ليه جوا، حتى بالسبكوستال اريا. ممكن انه تلاحظ ريسبيراتوري ريت مالته مزداد، يحاول يعوض عن النقص اللي صاير بالاكسجين. طبعا هو يبدي بالرني نوز، يسموها بالكرايزا، وبعدين غالبا اكثر البيشنتس من تصير عندهم رني نوز هاي خلص وراها يطيبون، بس ممكن بعدين تتاثر تصير نيمونيا وغيرها، خاصه اذا صار عندها سوبر انفكشن بكتيريا. تصير عنده لو جريد فيفر، الويزنج، الابيتايت مالته تقل، نيزل كونجستشن، كافينج، وبور فيدينج. بس اكيد نو ابيتايت بور فيدينج. المانجمنت مالتنا هي طبعا بالمانجمنت يقول الانفستيجيشن ما راح تفيدنا حيل. مثلا اذا انا سويت تشست اكس راي، ممكن انه تشست اكس راي ما تطلع واضحه، ممكن اشوفها احس انه هي نيمونيا، ومو كل الكيسات هي نيمونيا. انا راح استخدم انتيبيوتيك بالحالات اللي انا ما احتاج استخدم انتيبيوتيك، which is contraindicated. يعني ليش حتى انطي انتيبيوتيك بعدين يصير عندنا انتيبيوتيك ريزيستنس؟ البلاد تيست ايضا ممكن المفيدات عندنا وما عندها اي دور على مود المانجمنت. والفيرولوجي تيستينج غالبا ما راح تفيدنا. بالتريتمنت يكون سبورتيف تريتمنت، هو فايرال، يعني انا اخلي الجسم هو اللي يعالج نفسه بنفسه، فقط اتدخل لما احس انه هو يحتاج فد مساعده، مثل اسوي مونيتورنج للريسبيراتوري ريت، للريسبيراتوري ستاتس مالته. ايضا اذا كانت الفيفر كلش عالي اسوي له كنترول، اذا صار عنده ديهايدريشن اسوي له ريهايدريشن. ايضا اذا صار عنده ميوكس برودكشن كلش قوي بحيث بلوك للايرويز وما يظل يقدر يتنفس، اسوي سكشنينج للايرواي. حتى ممكن اوصل لمرحله الى انتوبيشن، بس كلش قليل. وممكن اسوي له اكسجين ادمنستريشن. طبعا انا ما راح ادخل البيشنت للمستشفى الا في حالات معينه، يعني مثلا هو صار عنده هايبوكسيميا، ابنيه، ما الاهل ما يقدرون يعتنون به بالبيت، ما عندهم الامكانيات الهيلث كير ريكوايرمنتس ولا حتى ميديكيشنز عم يعتنون به بالبيت، هنا انا ادخله للمستشفى. Hospitalization of high risk children with the bronchiolitis should be considered، يعني فقط الاشخاص اللي عندهم high risk، مثلا البريماتور
أو هو أكس بريماتور، يعني كان بريماتور بعدين كبر، فهذول يكون نسبة حصولهم على البرونكيولايتس أكثر من غيرهم. in this case وكيسات هي مثلا البيبي عنده pulmonary problems أو cardiac problems، فد أشياء تعرض أكثر إلى الانفكشنز، تعرض أكثر إلى حصول البرونكيولايتس، هنا أنا أفكر بالhospitalization. قليل أني أنطي supplement of oxygen والأشياء intubation هاي، يعني تقريبا 10% أو حتى أقل من 10%. وحتى استخدام أي أنواع من الأدوية مثل البرونكيودايليترز، الكورتيكوستيرويدز، الchest فيزيوثيرابي، هذول كلش قليلة يعني مو فد شي recommended. الأنتيبيوتيك يفضل عدم إعطائها، إلا أنا فكرت إنه مثلا ارتفع درجة حرارته، صار عنده أعراض مالت نيمونيا، بكتيريا نيمونيا، فكونتامينيتد بكتيريا انفكشن، أنا هنا بهاي الحالة يلا أقدر أنطي الأنتيبيوتيك. الكومبليكيشنز اند بروجنوسيس، طبعا اغلب الحالات 2 إلى 5 أيام هو واي سبورتيف تريتمنت اكيد، ما عايفه هنا راح يتحسن. وقلنا انه اصلا بعض الحالات انا ما يحتاج اتدخل نهائيا، وهو بس صار عنده كرايزه راني نوز وتحسن البيبي. المورتاليتي مالته كلش قليله و نوت ريلي، بس يعني 1 إلى 2%. وهاي اكثر شيء بالاشخاص اللي هم قلنا بريماتور، بريكزيستنج كارديو بالمونري problems، او حتى الاميونيتي مالتهم impaired. يعني مثلا هو امه كانت عندها HIV وانتقل عندها HIV، فهذا ممكن ايضا يسبب زياده بالمورتاليتي. شلون اسوي بريفنشن له؟ استخدم فد شيء اسمه البالي فيزوماب. البالي فيزوماب هو انتي بودي ضد الار اس في، فهو مونوكلونال انتي بودي، انطيه شهريا للاشخاص اللي هم هاي ريسك. هو ما اي بيبي يعني انطيه شهريا من هذا الباريفيزماب، بس الاشخاص اللي يكونون هاي ريسك. That's it. Thank you for listening. I hope it was enjoyable, and I am open for any questions.